ورجعا للظرف المرهون، مطرح ما عيونك بتكون بحلم شوفك يوما ما. بكرة بيخلص هالكابوس، بدل الشمس بتضوي شموس على أرض الوطن المحروس. رح نتلاقى يوما ما على رغم الجو المشحون، تبعا للظرف المرهون، مطرح ما عيونك بتكون بحلم شوفك يوما ما. بكرة بيخلص هالكابوس، وبدل الشمس بتضوي شموس وعلى أرض الوطن المحروس. رح نتلاقى يوما ما. مع إنه وضعك مهزوز، مرات بحسك نرفوز، لازم تعقل ما بيجوز إذا مش هلأ يوما ما. مع إنه وضعك مهزوز ومرات بحسك نرفوز، لازم تعقل ما.